الوطني المحلي في كأس العرب القادمة بقطر، لأن الوقت ضيق. يعني هل أنت مع استمرار بوقرة وتجديد الثقة في بوقرة؟ وما رأيك في العمل الذي قام به خلال الشان؟ والله شوف، هذاك le problème، حنا رانا حنا في الجزائر، peut-être que رانا انا نقول رانا sur un faux débat. Même ما كاش بوقرة، كاين un autre. يا وانا نقولوا غياب الاستراتيجيه. يا ناس فهموا، دوك انت بوقرة هذا وقال لك la fédération اللي كانت ما قبل دا معها، خسر الشان ودا coupe arabe. جات fédération جديد راح، من بعد جات fédération جديده عاودوا عيطوا له. إيه، انا نهضروا un travail au minimum de 2 ans avec des stages avec. اليوم انا نقول لك on fait du sur place. علاش on fait du sur place؟ اليوم انا نعيط لنا l'avant-centre تاع ال championnat مليح 34، جيبو، فهمت؟ تجيب هذا. Non، انا نقولوا اليوم c'est normal que لازم تخليه هو يدير la coupe arabe. واش راح تجيب واحد اخر؟ أنا نتحدث لك على التأثير تاع المدرب.